لهوي ما ترحمني بقى، ارحمني كمان. عايز تجيب منها عيلة عشان يقسمني في اللي هتسيبهولي؟ يا بت فال الله ولا فالك، حد يقول كده؟ دي الملف السعد برضو. انت بتبشري على ابوكي؟ يعني انت جوزتها وقلنا ماشي؟ معلش، راجل قاعد لوحدك في البيت اهو، واحده تونسك بدل ما انت قاعد لوحدك بس تخلف منها، اهو ده اللي مش ممكن ابدا. وانا قلت لك انها حامل؟ انا بقول لك نفسي هتحاسبيني على اللي في نفسي كمان؟ طب عيب، انت داخل على الستين يعني اسكيوز ميه، بقيت تشطيب. لم الدور، عيش لك يومين حلوين اتدلع فيهم انبسط، بدل ما تخلف وتجيب عيال ووجع قلب وهم. فشر. ابوك لسه بصحته، واساليها. ريلي اي ام فيري سوري بقى، بصراحه دي وسعت منك. خلاص قفلي على الموضوع ده، انا اساسا جاي لجوزي. هو فين؟ عايز منه ايه؟ حاجه ما تفهميش فيها، هبقى اجيله بعدين. سلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حماية العزيز؟ ازيك يا جوز بنتي، جيت في وقتك، عاوزك. بابي اوعى. بابي الله يرحم امك، اتوكل انت على الله، عايز اتكلم مع الراجل. لا مؤاخذه يا حاج. سلولي يا بيبي سلولي، يلا اعمل لنا حاجه نشربها بقى. حاضر. يلا عسل. عاوز اتكلم معاك في كلمتين. ومالك بتتنفض كده ليه؟ تعالى نتمشى شويه في الجنينه. يلا فواز يا ابني، انا وقعت من السما وانت سلقتني. خير؟ بس انت محتاج فلوس؟ لا فلوس ايه، انا في ظروف ما ينفعش فيها الفلوس، انا في ازمه لا ينفع فيها لا مال ولا بنون. يا ساتر يا رب، خير ان شاء الله. مش عارف اجيبها لك ازاي. جيبها لي دغري، هو في احلى من الدغري؟ خلاص من الاخر كده هجيبها لك على بلاطه بقى. قول لي بابي، جبت لك عناب تشرب يمكن تهدى شويه. لا انا مش عايز. خلاص بقى اتكل على الله. هو في ايه يا عم شهيد؟ والله يا فواز يا ابني، انا في البيت رقبتي بقت زي السمسمه، جربت كل وصفات العطار لكن مفيش فايده. هي دي الحكايه. ده انت حكايه. والله مكسوف منك يا عم، انا ارحم من غيري. قول. لا لا كده هتزعلني، هتخليني اندم ان انا فضفضت معاك بالكلمتين دول. اولا بلاش عناب. ليه بلاش عناب؟ ده حتى ساقع. انت جاي تشرب ولا جاي تفهم؟ لا جاي افهم. يبقى بلاش عناب. خلاص بلاش عناب. ثانيا تاخد حبايه من العلبه دي بعد الاكل بساعتين وهتدعي لي. ابوس ايدك. استغفر الله. ابوس ايدك يا جوز بنتي. ثالثا ترشيد الطاقه. يعني ايه؟ يعني ما تبعترش البوس كده عمال على بطال. ايه ده؟ عشان تشحن في الجون. في الجون يا جوز بنتي، وعلى رأي المثل ادي العيش لخبازه.